Hello les filles, j'espère que vous allez bien. Bonjour. Voilà في قناة لوندا ليزاد، ماذا بكم ومرحبا بكم، ديرونا like ومتابعة فرجة ممتعة. في اكسيون، رحت للاكسيون، هذا ال magasin اللي عمل ضجة في فرنسا، اللي يبيع اكيد la qualité، الجودة العالية، وايضا le prix raisonnable. كما راكم تشوفوا شريت هذا le cabas و le sac، سميتو كما حبيتو. فيه كما راكم تشوفوا فتحة من الداخل، عنده واحد une poche ويرفد vraiment un grand، il est vraiment grand. عجبني ال motif اللي في، عنده زوج يدين كما راكم تشوفوا، عجبوني كحوله solide. والداخل اشتريت ايضا اشياء، ما شريتش غير ال sac وال cabas، شريت هذا ال décoration. على باليش mais شريتو غير juste pour décorer. نحب بزاف التزيين للبيت، للمنزل، نحب نديكوري surtout des petites choses هكذا عندهم على انايا طاقة ايجابية ولا المهم حاجة شابة، حاجة في ال top. شوفوا هذا normalement je pense ديروا فيه شمعة لداخل، c'est une chandelle، وثاني une autre chandelle كما راكم تشوفوا بهذا ال motif اخر. mais انا نديرهم فقط شبه من داك تنفح لي، bien sûr ندير شمعة لداخل تكون parfumée. وشوفوا عنده واحد ال poignée من الفوق باش ترفديه وديبلاسي. Voilà، احنا دوكا راهي الرعده، راه البرق في السماء، قيل حتى شتا عندنا. المهم voilà، كيما راكم تشوفوا ال motif، واو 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 واو، y a rien à dire، franchement c'est top des top. ويجو assortis، حاجه vraiment orientale. Voilà، وثان شريت في ال cosmétique، les produits، يعني منتوجات التجميل. شريت هذا ال primer هذا، يعني قاعدة او la base تاع المكياج، تفوتي ديريه في وجهك قبل ما ديري المكياج او ميك اب تاعك. وهذا fixateur، هذا يجي من بعد، voilà، هذا يجي من الاخير، اخير في المراحل كامل تاع المكياج. Voilà، هذا هو المشتريات ديالي، وان شاء الله تعجبكم البنات. وهذا ال cabas ناكد ونزيد ناكد عليها ونعرض كامل عليكم تروحوا تشرو هذا. شوفوا ال motif هذا تاع بكري عاود ولا، يعني la mode تاع بكري كاملة تعاود تولي. وهذا ال motif رائع جدا. نشفى بنت اختي بكري كان عندها واحد la veste بهذا ال motif وشباب بزاف. Donc cabas هذه قولوا لي لما ترفش، تقدري ديريها في البحر، تقدري تشري ديري بها pique-nique، تقدري تقضي فيها، تقدري تشري ديري فيها shop بيها shopping، تشري حوايج، اي حاجه، tu déplaces avec tu، تقدري تستعمليها لاي حاجه. Voilà، ب 6 euros et quelques. ما تنساوش ال like، دعموا القناه ومشكورين. قناة لونتاجيزات الشمس الحياه، احبكم في الله وابقوا دائما اصدقاء واوفياء. الى اللقاء. Voilà البنات، مع هذا ال tableau je l'ai déniché de chez Action، le magasin اللي راهو داير ضجه في فرنسا على تاع الصوالح اللي يبيعوهم فيه، اللي هي يعني la qualité او الجوده، surtout حاجة تاع décoration. Voilà، كما راكم تشوفوا les رسوم يعني اللي فيه، les dessins، ça m'inspire، حاجة اللي تعبر، تهدر. Voilà، donc راني نحط نعلقو في الحيط. شوفوا، je l'ai accroché sur le mur، جا top، روعه. خليولي في التعليق واش رايكم. Voilà.